الطفلة قتلها المهرج شرير. هنا هذا المهرج كان رافد كيس بلاستيكي اسود، كان خوتي يجمع في الحلوى، قالها اعطيني الحلوى، قالت له ما عنديش، وغلقت عليه الباب في وجهه. هذا المهرج ما حبش يروح، دقدق عليها خوتي في المرة الاولى، قالت له اذهب انت مزعج ما عنديش الحلوى. هو خوتي ما حبش يروح، دقدق عليها خوتي في المرة الزوجه، هي تقلقت، راحت ليه خوتي فتحت عليه الباب، قالت له قلت لك يا ودي ما عنديش الحلوى. هو خوتي ما حبش يروح وقال لها اعطيني الحلوى في هذا الكيس الاسود. هنا سقساتو، قالت له لو كان نعطيك الحلوى est-ce que تروح وتخليني؟ قال لها نروح ونخليك. هي واش راحت دارت؟ راحت دخلت للدار، جبت خوتي الحلوى، ولكن عطاتها له بواحد الطريقة كيما الاهانة خوتي، رماتها عليه. كي رمات وش شافت في الكيس؟ واش كاين؟ كي شافت خوتي في الكيس، شافت خوتي السكاكين ملطخين بالدم. هنا عرفت بلي هذا المهرج شرير وقاتل، مش مهرج عادي. غلقت الباب ولات خايفة خوتي بزاف، قالت لك هذا المهرج غادي يقتلني واليوم.